السلام عليكم ورحمة الله. تبعوا معايا الاخوان بشوية بشويه، الله يجازيكم بخير، راه الموضوع مهم وخطير. المهم، في احداث سبتة ومليلية، وبعد ان تمت تبرئه المغرب من طرف اسبانيا، التحقيقات برأت المغرب من المسؤولية على ديك الهجرة وهذاك الصداع كامل اللي كان في سبتة ومليلية. يعني المغرب بريء منها، ما عندوش علاقه، يعني ما صيفط ما بعت ما دار والو. هادشي على حسب التحقيقات اللي قامت بها اسبانيا نفسها. المهم، واحد النهار رجعت عندي الصحافة ديال اخبارنا نيت، داروا معايا واحد الاستجواب، قلت لهم باللي اسبانيا الان كترد على التصريحات اللي قال فيها ترامب ان سبتة ومليلية خصهم يرجعوا للمغرب، على حسب ما راج في وسائل التواصل الاجتماعي. واش قالها ولا ما قالهاش، المهم راجت في وسائل التواصل الاجتماعي ان سبتة ومليلية خصهم يرجعوا للمغرب. فكان الرد هو هذا. كيفاش الرد؟ في الاول قالوا تسويه جماعية في اسبانيا، يعني تداولت على نطاق واسع، فكان واحد التشويق المغاربة اللي بغى يمشي، ما خدامش ولا عنده الفلوس، ولا خدام كاع وعنده الفلوس وبغى يمشي يسوي الوضعية ويدوز مع ديك التسويه. فالناس كانت كتشوق لهذيك. وملي جا القانون الاخر ديال اللي دخل من جهة البحر ما يرجعش هذيك الساعه، المهم واش تفهم هذوك النصوص ديال هذاك القانون بشي طريقه سيئه ولا ما تفهمش مزيان ولا كل واحد حورو على حساب داك الشيء اللي بغا، فكان الهجوم على سبته ومليليه، يعني كانت الشراره، ها الشراره. دابا الله يجازيكم بخير، شوفوا معايا وزيرة الدفاع الإسبانية شنو تتقول من ثكنة عسكرية. كتقول باللي سبتة ومليلية إسبانيتان ما شوف، ولا نسمح بالمساس ولن نسمح بالمساس بهما. مزيان، صافي، هادشي اللي بغيتي تقولو. من بعد الكلام ديال ترامب، القضية ولات فيها تدخل عسكري وبطوات وطيارات وعسكر وعسكرة سبتة ومليلية، يعني أن سبتة ومليلية راه مدينتان إسبانيتان، شاء من شاء وأبى من أبى، على حسب التصريحات ديالهم هما. إذا حنا المشكل ديالنا شنو هو؟ أنا كمغربي من أصل إسباني عانيت مع إسبانيا، عانيت بزاف، 40 عام وانا كنطالب بالحقوق ديالي منها. انا مغربي من اصل اسباني، والو. دابا باش كنطالب انا اشنو كنطالب كمغربي وكحقوقي في المغرب؟ وكنطالب بتحقيق محايد وانصاف ضحايا الهجرة اللي قامت، سواء هجره علنية او هجره سريه. هادوك الضحايا كنطالب بالانصاف ديالهم وانصاف العائلات ديالهم وارجاع هادوك القاصرين او الراشدين اللي عالقين في سبته للسلطات المغربية اللي تسلمهم العائلات ديالهم. فمن العيب والعار انهم يبقاو عندكم، بقاو في اسبانيا، بقاو في سبته ومليليا. من العيب والعار، هذه فضيحه. شنو بغيتو تردوا سبته جزيرة إبستين؟ شنو غديروا بهاد القاصرين؟ غتجنسوهم؟ اذا غتستافدوا منهم. شتي سنين وانا كندق معكم على الجنسية والحقوق ديالي، ودابا شوفوا شنو كديروا، شوف اسبانيا شنو كدير. كنطالبوا بتحقيق محايد وانصاف الضحايا، حتى انصاف الضحايا محايد بعد ان تمت تبرئه المغرب. دابا ما كندويش على المغرب، دابا تمت تبرئته. كاين شي حوايج اخرين غنطرق عليهم من بعد، كاين شي حوايج اخرين غنطرق لهم من بعد، الله غالب.